إلى شهداء غزة متصامداً واترك عيون القدس تبكي فوق قبرك ألف عام متصامداً واترك عيون القدس تبكي فوق قبرك ألف عام قد يسقط الزمن الرديء ويطلع الفرسان من هذا الحطاب قد ينتهي صغب المزاد وتكشف الأيام أقنعة السلام إن نامت الدنيا وضاع الحق في هذا الركام فلديك شعب لن يضل ولن ينعم متصامداً واترك نداء الصبح يسري هادراً وسط الجماجم والعظام اترك لهم عبث الموائد والجرائد والمشاهد والكلام اترك لهم شبق الفساد ونشوة الكهان بالمال الحرام أطلق قيولك من قيود الأسر من صمت المآذن والكنائس والخيام إن الشعوب وإن تماد الظلم سوف تدق أعناق السماسرة الحزام إن الشعوب وإن توارت في زمان القهر سوف تطل من عليائها ويعود في يدها الزمام فارفع جبينك نحو ضوء الشمس فارفع جبينك نحو ضوء الشمس إن الصبح آتن لن يطول بين الظلام متصامدا متفوق هذه الأرض لا ترحل وإن صلبوك فيها كالمسيح فغدا سينبت ألف صبح في ثرى الوطن الذبيح وغدا يطل الفجر نورا من مآذننا يصيح وغدا يكون الثأر من كهان هذا العصر والزمن القبيح فانص رفاتك فوق هذه الأرض تنفض حزنها ويطل من أشلائها الحلم الجريح أطلق نشيدك في الدروب لعله يوما يعيد النبضة للجسد الكسيع متصامدا ماذا تريد الآن من هذه الحياة مجد وسلطان وتيجان وجاه ماذا تقول وأنت تكبر كلما لاحت أمام القدس أطواق النجاه ماذا تقول أنت ترفع أمة سقطت وضاعت تحت أقدام الطغاة ماذا تقول أنت تبقى في ضمير الناس حيا كلما نادى المؤذن للصلاة ماذا تقول أنت أقوى من زمانك أنت أكبر من جراحك أنت معجزة الإله أي الوجوه سيذكر التاريخ جلاد حقير أم شهيد عطر الدنيا فراح فرق كبير بين من سلب الحياة من الشعوب ومن أعاد لها الحياة متصامداً ولعن زمان العجزي والمجد المدنسي تحت أقدام الغزاة فلكل طاغية مدى ولكل ظلم منتهى متصامداً حتى ولو هدموا بيوت الله واغتصبوا المآذن حتى ولو حرقوا الأجنة في البطون وعربدوا وسط المدائن حتى ولو صلبوك حياً لا تهادن هل يستوي البطل الشهيد أمام مأجور وخاء كن قبلة فوق الخليل وكن صلاة في المساجد زيتونة خضراء تؤنس وحشة الأطفال حين يقودهم للموت حاقد كن نخلة يصاقط الأمل الوليد على رواها كلما صاحت على القبر الشواهد متصامداً لا شيء يغني الناس عن أوطانهم حتى ولو ملكوا قصور الأرض جاهاً أو سكن كل الذي نبغيه من أوطاننا أن نستريح على فراع حين يؤوين الكفن بعض الخيول يموت حزناً إن تغرب لحظةً يغدو سجين المحبسين فلا أمانة ولا وطن أنت الشاهد في دل أرضك لا تمد من غير سأر أو قصاص أو ثمن اغمض عيونك فوق عين القدس واصرخ دائماً إن كل فيها العزم يوماً أو وهن لا تأتمن من خادعوك وشردوك وضللوك وضيعوا الأوقتان في سوق المحن كن صيحةً للحق في الزمن الملوس بالدمامة والعفن لا تخشى كهان الزمان الوغدي لا تخشى كهان الزمان الوغدي إن عروشهم صارت قبوراً فاتركوا التاريخة يحكموا والزمن فاتركوا التاريخة يحكموا والزمن التاريخ بيحكم والكلمات والمعاني والمقصود من كل هذه الكلمات بمشاعرها الصديقة بتحوي الكثير من الخطوط العرضة اللي بنكلم فيها بشكل سياسي أكيد طبعاً التهجير لا موت في أرضك أكرملك طبعاً وهنموت في أرضين طبعاً